يا اخي انتوا ما تبوا تتعبوا، ما تبوا تنهزموا، ما تبوا يوم تتعثروا، ما تبوا تحسوا زينا مباراة صعبة لين اخر دقيقة وتفوزوا انت تعبان. ايش الفائدة تخلصوا المباراة من الشوط الاول؟ ايش الفائدة؟ ايش المتعة يا اخي؟ حس شوية بمعاناة الخصم، حس انك تلعب كرة قدم، مو تقفل المباراة من اول 5 دقائق. بعدين شوف هدف سافيتش، فاول من فين؟ يقلع شيطانك كيف جبتها؟ حط في ال90 الزاوية يسكن فيها الشيطان ذي. بدأت أحس إنه الدوري حيخلص قبل ما يبدأ، كله من النادي هذا والله. السلام عليكم. ايش هذا؟ الله اكبر عليكم. لا مو معقول هدف ثاني، مو معقول. انا في مباراة الاتحاد على نهايتها لسه ما انتهى. الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. حتى مقدم ما تخليني اقول. يا ابوي صلوا على النبي، صلوا على النبي. من جديد يا اخي والله خلاص، والله انا طفشت، والله طفشت. يعني ايش تبغى اقول؟ يا هلالي؟ شيخ كله من تحت راسك انت سوي وسوي لي كذا بشعره، سوي نفسه بريء. ما في اوفسايد. بعدين في ناس تزعل لو اني قلت الهلال قوي، والحق يا اخوان، الهلال مره قوي. لكن انا عند كلمه الدوري الاتحادي، الهلال معاه نيمار، معاه ميسي، معاه مين ما معاه؟ فيتور، والله الله يعينك فيتور. قدامك دبابه حربيه، قدامك هجوم خارق. الله لا هذه لقطه يحتاج منها صفقه. كل واحد قاعد يقول انه الثاني هو البطل. الله سوي هلاليه يا رب. هدف، لا مو يا رب، استغفر الله. يلا هدف، يلا هلال. لا خيسوس دحين في ناس حاسين انه انا قاعد اسجل المباراه. شوف الساعه كم، شايف الساعه كم عشان اللي حيقول لي تعال مسجله ولا مسجله. ايش يا ابوي؟ انتوا ايش؟ والشبح حط راسه الارض. انت فاهم كرة قدم غلط، انت فاهم انه سددت. يا ابوي انت ايش تبغى اقول؟ شجعتكم قاعد تسجلوا، قاعد يقولوا عشان تخسروا تسجلوا، دعيت عليكم تسجلوا، حسدتكم سجلوا. انت ايش الاخر معاكم يا اخوان؟ اقسم بالله ما نصدق. لا اله الا الله. باسمع يعني تبغوا عناد يعني ولا كيف؟ يا هلال تخليني اعصب، يا هلال حسسونا ان الدوري صعب، والله حسسونا ان الدوري صعب، وسجلوا نهايه الدقائق، سجلوا الشوط الثاني الدقيقه 3 ما شاء الله تبارك الله سجلتوا. صلاة على النبي يا شيخ. ها جيسوس معصب ليش يا جيسوس؟ انت يا شغله تشوف اللي عندنا بالله ايش بي. الله قدها انك سحبت متروفيتش. هاي تحمل اللي يجيك، والله انا مالي صلاح، والله قلت لك تحمل اللي يجيك. شيل الحين بتخرج اهداف كثير. اعطاني مترو اقسم بالله كذاب وقلتش، ورب الكعبه كذب. يا ابوي ايش هذا يا متروفيتش؟ ايش هذا يا ابني؟ انت ايش انت في الصندوق ما ترعى ما حد. انت جاي الدوري مره متحمس ما شاء الله. يا لا يسجل بالراس. اتذكر سوابق زي الله. عيال متروفيتش يا جماعه والله يا عيال انه انهاء خيالي، انهاء يا ابويا تاريخي. يا اخي نادر تشوف مهاجم كذا يركز في زاويه هو طالع في الهواء ويحطها في زاويه بعيده على الحارس. ترى اكثر اللعيبه يطلعوا بالراس وهم مغمضين، يلا تيجي ما تيجي حفله، والله حفله. لكن مترو ما شاء الله تبارك الله يا عيال. لكن عيال حمدان كيف كذا؟ ايش بو يا ولد؟ هذا نسخه الشباب اللي يصنع بس. الهلال بهدفين مقابل لا شيء. العام في هذا الملعب ستافيتش. اوبا يا مجنون يا اخي وين حط هذا اللاعب يا هدف الجوله، هدف الموسم. يا رجل الله على القوة. وين حطها سافيتش؟ احسن وسط. يا الله على القوة، يا الله على الدقة، ويا الله على التسديد. وين حطها هذا الرجل؟ يا جماعة؟ لا مجنون يا الهلال يا صديقي شلتوفيتش. اخي السام الهلال انهى الدوري السعودي من اول شوط في الدوري، مش من اول مباراه، لا من اول شوط في الدوري. 3-0 في اول شوط، مش طبيعي حرفيا. قوه هجوميه ودفاعيه وقوه في خط الوسط وحراسه المرمى ما شاء الله، يعني حاجه معديه فعلا.
انما الانديه الثانيه لا، الهلال بعيد عن كل الانديه في الدوري السعودي. النهارده متروفيتش هدفين وسافيتش هدف عالمي من ركله حره، وعبد الله الحمدان انت متخيل ان الهلاليين دول بينتقدوا عبد الله الحمدان وهو عامل لك اسيستين؟ ما بالك بقى لو ما كانش عامل حاجه؟ انت متخيل الليفل اللي الهلال وصل له ولسه كانسيلو لما يجي؟ فالهلال بطل الدوري السعودي رسميا. النصر في الجولة الأولى تعثر، الاتحاد فاز بأعجوبة وبهدف الدقيقة مدري كم و90، الأهلي برضو فاز بالقوة وكذا بمستوى بسيط. الهلال فاز 3-0 في الشوط الأول، بس شوط ما ترى الشوط الثاني كذا لعبوا بدون نفس. شوف نهاية الشوط الأول 3-0، وبعدين انتوا ما عندكم مباراة افتتاحية، ما عندكم إحساس تحسوا بالخصم. انتوا كيف؟ انتوا ايش تغذوهم؟ دول تشحنوهم ولا تعبوهم بنزين؟ ولا مستحيل ياكلوا ويعيشوا زينا كذا زي البشر. اسمع الإحصائية اللي مسوينها في الهلال، 86 مساهمة تهديفية في 97 مباراة. شايف الرقم؟ الخصم وصل مرة واحدة لباب ياسين بونو ولا هم متسللين على فكرة، وياسين بونو ما رضي يخليهم يسجلوا. حتى اوفسايد خلاص الهدف حيتلغي، خليه يسجل كذا حق العين عشان الناس ما يحسدوك. والله ما تخش، حتى اوفسايد ما تخش. ايش فيه؟ وللامانه لا ننسى مجهود الحمدان، اليوم قدم مباراه طيبه نوعا ما، سوى اسيستين لمترو، هدفين من البدايه، ريح الهلال. لا ولاحظ الهلال ناقص مالكم، نيمار، سعود ما في، ميشيل ما في، كل الناس ما في، فازوا بشوط واحد. مبروك يا هلاليه. انا على قد في الكوره، بس عايزك بس تعيدها مره واثنين وثلاثه. قول لي بس دي طرد ولا مش طرد؟ وعايزك تتذكر بتاعه بروزوفيتش اللي في الدقيقه 94 امام التعاون في كاس الملك، بس تذكر دي. ولو كان اللاعب اخذ طرد كانت هتاثر على نتيجه المباراه ولا لا؟ بالراحه. يا الله يا عيال، شوفوا حظ الهلال، ليش ما انطرد محمد القحطاني؟ الفرق يقولون الفرق بينها وبين حقة بروزوفيتش انه جزمة محمد القحطاني فيها مانع انزلاق، ولا جزمة بروفيتش ما فيها مانع انزلاق، يعني زحلطا الكرت الاحمر حق الهلال. اي شوف تفرج انت وياه. لا جديد اوسكار عزيزي، انه في تاريخ دوري روشن السعودي الهلال ابدا ما بيخسرش في الافتتاحيه. الهلال بيفوز على الخدود بنتيجه 3-0، ثلاثيه مع الرأفة في المباراه، 3 اهداف اتسجلوا في الشوط الاول، انت مش محتاج تلعب الشوط الثاني اصلا. تاريخ دوري المحترفين 0 خساره في الافتتاحيه. يا جماعه الثنائي الصربي ده خربوا الكره السعوديه كلها، اقسم بالله رعب غير طبيعي. في الدوري فقط منذ قدومهم من الهلال، متروفيتش اللي لعب 29 مباراه ساهم ب 35 هدف، وسافيتش اللي سجل هدف خارق لعب 31 مباراه في الدوري الى الان ساهم ب 22 هدف. حرفيا الثنائي الصربي ده خرب الكره السعوديه كلها يا شباب. حاليا الهلال لسه مستمر سلسله اللا هزيمه محليا، كل مباراه بيقترب اكتر من رقم الاهلي التاريخي. من وجهه نظرك عزيزي الهلالي، مركز الحمدان، هل كان عاجبك النهارده ظهوره؟ متروفيتش مع الهلال الى الان في كل البطولات لعب 46 مباراة، سجل 45 هدف وصنع 9 اسيستات، اللي هو اجمالي 54 مساهمة في 46 مباراة. لا تعليق. طبعا المرشح الاول على اللقب، انا قلت الصراحة صعب جدا حد ياخد الدوري من الهلال. هل هيحصل معجزة فريق اخر يتوج بالدوري؟